السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكل متابعي ومشتركي قناتكم قناة أجيال الأندلس. احنا اتكلمنا كتير عن موضوع الغياب ده. النهاردة التعليم بيتفعل الغياب الإلكتروني فعلا في المدارس وإنذار للطلاب المتغيبين. يا جماعة ده مستقبلكم، ما تغيبش كتير من المدرسة، غيب إلى حد ما بس ما بقولش كتير. يعني مصادر مسؤولة بوزارة التربية والتعليم بتقول المدارس بتواصل تسجيل غياب الطلاب إلكترونيا وإرساله للإدارات العامة للتطوير التكنولوجي في الوزارة بشكل يومي. يا ترى ده بيحصل؟ أنا حاسس إن في مدارس مفيش فيها أصلا غياب إلكتروني ولا في لكلكة من دي خالص. يا ريت اللي في حاجة عندهم يقولوا لنا يعني الكلام ده حقيقي ولا لأ، لأن فعلا في الأرياف أو في الأماكن دي مفيش فيها غياب إلكتروني إلى الآن. قالك في ارتفاع في نسب غياب الطلاب. احنا قلنا قبل كده ان الثانويه العامه هي اللي بتغيب ليه، وقلنا يا جماعه بيغيبوا عشان يذاكروا، لان اصلا مفيش فايده في المدارس. ليه؟ مانيش عارف. نفس المدرسه اعتبروها درس. لو المدرس هل المدرس هو اللي يعني بيتنازل عن ضميره، ولا هو مضطر لكده، ولا الطالب مش عاوز يتعلم، ولا الطالب استكفى بالدروس وخلاص تخلى عن المدرسه؟ استفاد من المدرس في المدرسه واستفاد من المدرس في الدرس. ده جاي لك وده جاي لك، استفاد من الاثنين، ما تبقاش خايب يعني ما تبقاش عامل فيها ابو البرم. يعني ليه؟ ان انت رحت الدرس هتستفاد، رحت المدرسه هتستفاد، بس في مشكله برضو في المدرسين. برضو المدرس بيستقصد الطالب عشان ما يكونش عنده درس، فبيضطر ما بيشرحش في المدرسه، فالطالب بيضطر يروح للي بيفهم منه بره. يعني ما هو المدرس لو بيفهم الطالب جوه المدرسه مش هيروح عنده درس في حته تانية، ما هيفهم في المدرسه وخلاص. لكن بيعمل ايه؟ ما هو ما بيفهمش في المدرسه، فيضطر يروح لمدرس تاني خارجي، او يروح للمدرس اللي عنده يفهمه بره، لان التاني الباشا في المدرسه بيبيع ضميره. ازاي؟ ما بيفهمش. يعني في مره طالب يقول لي، انا بسال المدرس بقول له دي ايه يا استاذ، عاوز افهم دي. قال له يا ابني الحاجات دي بفلوس، لما تبقى تجيلي ابقى اشرحها لك. يا خلاص يعني مش عارف، يعني هنقول حرام ولا حلال ولا ده ايه؟ ان غاب الضمير غابت الامانه، وان عدم الضمير انعدمت الامانه. مصادر كتير جدا اوضحت ان المدارس ملزمه بارسال خطابات انذار للطلاب المتجاوزين نسبه الغياب مع اتخاذ اجراءات فصل الطلاب الذين لم يحققوا نسب الحضور المطلوبه طوال الدراسه وتحويلهم الى نظام منازل. الله. بتشدد انه لا تهاون مع اي طالب يتجاوز نسبة الغياب، وسيعرض هيعرض نفسه العقوبات والحرمان من دخول الامتحان كطالب منتظم. يبقى هتدخل بقى نسبة غياب، وهتبقى بقى نظام منازل، وهتبقى مشكلة جامدة بعد كده، لان طلاب المنازل بيبقى لهم بعض الحاجات مختلفة خالص عن الطلاب المنتظمين. يا جماعة بقولها لكم لاخر مرة، روحوا مدارسكم، تعلموا، ادرسهم، استفاد من المدرس اللي بيجيلك في الفصل على قد ما تقدر، واستفاد من اللي بره لو انت عاوز تروح للي بره. المهم استفاد. وانت يا سياده المدرس، يا سياده المعلم، انت رسول في الارض، انت خليفه في الارض، خليفه الله وخليفه الرسول في الارض. انت اللي هتوصل المعلومه. اتق الله في الفلوس اللي بتاخدها، اتق الله في التعليم اللي بتعلمه، اتق الله في الطالب اللي قدامك. انت الضمير والطالب الامانه، لو ضاع الضمير هتضيع الامانه. اللهم بلغت، اللهم فاشهد يا رب. كل من له سبب او يعني ذره سبب في فشل طالب، في فشل تعليم، في فشل نظام تعليمي، في فشل هذه البلد، يا رب انتقم منه شر انتقام. بقولها علني اهو. اي مدرس، اي طالب، اي مدير، اي وزير، اي حد في العمليات التعليميه يكون سبب في انحطاط العمليات التعليميه بالشكل اللي احنا بنشوفه ده، يا رب انتقم منه في نفسه، بلاش عياله، في نفسه، وخلصنا منه من فوق لتحت. اللهم بلغت، اللهم فاشهد. ده كان تفعيل الغياب يا جماعه الالكتروني في المدارس، وحاجه تحرق الدم. سامحوني كنت نرفزت شويه او اتضايقت او كده، بس غصب عني، لان انا نفسي التعليم يبقى في مصر اعلى ما فيها، لان التعليم لو صلح كل حاجه في البلد دي كلها. اللهم بلغت، اللهم فاشهد. انشر الخبر ده حتى تعمل فائده، وخلي بالك من نفسك، وخلي بالك من عيالك، وخلي بالك من الطلبه، وخلي بالك من كل زمايلك. بلغ الخبر ده حتى لا يصاب احدكم باي شيء او باي ضرر. في امان الله.